في تيه الأخير عرفتها غجرية كانت تهت فيها وفي تاهت كنت أراها في كل قصيدة وطن وكانت تراني في كل كف في كل فنجان تقرأه ملجأ وسكن غجرية كانت تسحرني تقيدني كي لا أطير كانت تسمع شعري في كل بحة ناي تبحث عني لو غبت في كل رمية صدف تنجدني دوما من نفسي تنجدني دوما من الضياع تنجدني من الشوق لغيرها تنجد قلبي من الالتياع.